اللهم اجعل ما أسعى إليه يسعى إلي. يا رب إن استودعتك نفسي وحياتي وأحلامي فهب لي من توفيقك ما يرضيني. اللهم اجعل ما أسعى إليه يسعى إلي. يا رب إن استودعتك نفسي وحياتي وأحلامي فهب لي من توفيقك ما يرضيني. اللهم اجعل ما أسعى إليه يسعى إلي. يا رب إن استودعتك نفسي وحياتي وأحلامي فهب لي من توفيقك ما يرضيني. اللهم اجعل ما أسعى إليه يسعى إلي. يا رب إن استودعتك نفسي وحياتي وأحلامي فهب لي من توفيقك ما يرضيني. اللهم اجعل ما أسعى إليه يسعى إلي. يا رب إن استودعتك نفسي وحياتي وأحلامي فهب لي من توفيقك ما يرضيني. اللهم اجعل ما أسعى إليه يسعى إلي. يا رب إن استودعتك बेहतरीन क्वालिटी ब्लू कलर और बेल्ट के साथ, लेदर बेल्ट के साथ एकदम बेहतरीन क्वालिटी है जी। शुक्रिया।